فنزل بهذا القرآن بوحي من الله سبحانه وتعالى على قلب النبي محمد صلى الله عليه وسلم. قال على قلبك، أي نزل هذا القرآن سالما من الدنس ومن الزيادة والنقص على قلبه عليه الصلاة والسلام، لتكون من المنذرين، أي لتنذر به بأس الله عز وجل ونقمته وعذابه، لتنذر من خالفه وتنذر من كذبه، وكذلك لتبشر به المؤمنين الذين اتبعوه وامتثلوا له وساروا على نهجه، تبشرهم برضوان الله سبحانه وتعالى عليهم إذا ساروا على هذا المنهج القويم وماتوا عليه، وتنذر هؤلاء القوم الذين كذبوا هذا الكتاب.